مرحبا بكم في قناة تعليم الدارجة المغربية. درس اليوم جمل بالدارجة المغربية مترجمة للعربية. نبدأ على بركة الله. واش تعني ماذا؟ بزاف كثيرا. كيفاش؟ كيف. واش بزاف كيفاش. شكون بالعربية من تعني بالدارجة شكون. علاش؟ لماذا. حتى واللي الذي مزيان جيد. غير تعني فقط. شوف انظر، شوف انظر. بصح صحيح، بصح صحيح. لي الذي، لي الذي. كي عندما، كي عندما. بحال مثل، بحال بالدارجة تعني باللغة العربية مثل، بحال مثل. دابا تعني الآن، دابا الآن. عام سنة. ديال من. باللي الذي. حيت لأن. عام سنة. ديال من. باللي حيت. باش حتى. في رمضان، في رمضان. غاه إنه، غاه إنه. ديما دائما. والو تعني لا شيء. بالتوفيق، حظا موفقا، بالتوفيق. شحال كم، شحال كم. واحد، واحد. مبروك بالعربية مثلها مبروك، بالدارجة مبروك. بلاش كتعني كفى، بلاش كفى. شوية قليلا، بزاف كثيرا، قليلا كثيرا. ماشي تعني ليس. ماشي. أوكي حسنا، حتى اللحظة، حتى اللحظة. نعم. والله تعني بالله، والله تعني بالله. بلا ما تزيد لا شيء آخر. الحمد لله تعني الحمد لله. شارك في القناة باش يوصلك الجديد، فعل الجرس، وشكرا. بسلامة.